كما وعدتكم، لما يلحق مقطع ماينكرافت إلى 40 like فسأقوم برفع مقطع ثالث أو سلسلة ثالثة، ولهذا اتحدت مع يالو مان وقدمنا لكم هذا ال gameplay. لا تنسوا أن تشتركوا في قناته، تجدون الرابط في الأسفل، واستمتعوا بالمقطع. اي والله نبدا. شوف عندي اربع حطب، دوك نخدم واحد العفسة. تعرف crafting table؟ ما كانش لانه crafting table. كاين، انا خدمتها. انا ديت انت كي كنت غايس كنت تشوف الحشيش وكاع، انا كنت خدمت ديت اربع لوحات. انا نتبع في الحشيش ما نعرفش ماينكرافت بزاف انا. معليش ماشي حاجة grave، مجرد كيما نقولوا ولف. هذيك شوف هذيك كيف ابي يقتل فيا. يا يدخل، اصبر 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 اصبر، دوك انا نطاري هنا. يهرب اهرب اهرب اهرب. انا دخلت c'est bon. يا خدمت فاس. اصبر اصبر ما تخدمش عصا. C'est bon دوك انا نخدم لك سيف ما تسحقش. تسمى كلشي يجيني واجد. هاك سيف واجد ما تقلقش روحك. حاضر حاضر استاذ. بعد في بالك عفسه داك زعما حاب تقتل الوحش mob كيما نقول. اللي تضرب هكا تضرب ضربه حتى وين السيف يعاود يطلع عاود تضرب. Parce que جرب ضرب. هاي قاعد ندرب قاعد ندرب. درب عليا. اي والله شفت كيفاش. ما انا كنت نضرب فيه وانت صدمت بلاطة قتلته. معليش معليش. او يداوي فيه روحه. قتلته. او كاين واحد من ايه عندكم جاوب بزاف. هيك العظم يهرب منه هرب. ما نهربوش حنا دوك يموتوا جات الشمس. اضرب. احصرهم احصر. يا قريب يضربني. انا باك حنا عندي قلب. انا عندي نص، عندي نص. نص اهرب، اعطيها اعطيها، ريح ما يقيسك اهرب. دوكا هي خير biome يعجبك، كاش منطقة عجباتك نروح ليها. والله نمشيو فرات وين جات. No مليحة مليحة، نبنيو دار هنا، نبنيو فيلا. بل تتوقف للحظة وتشترك في هذا القناة وتعمل لنا like، لأني أتعب كثيرا على هذه القناة. أحلم أن يلحق 5000 قبل نهاية هذا العام، يمكنك جعلها ممكنة بضغط زر الاشتراك في الأسفل. سفيان وكان شوف سفيان حنخدم لك فاس. روح لي من اللوح، لي من اللوح الابيض واللوح ال normal هذاك القناة. أنا أعرفه هذاك اللي بيضو في القط كحل. شو كان عبد الشيف كيش تولي كتير. تولي شفافة. تسمى كي تولي من هذه باش كي تكون تلعب مثلا حرب مع ناس، اي والله تكون تلعب حرب مع ناس تماك تساعدك بالبزاف. Bon هاك فاس روح جيب لنا اللوحة مهمة تاعك قال لك سفيان غير روح باش نرقدو. عندك سرير، خدمتك شي سرير؟ C'est bon سرير عليا، يعني نقول لك انا محترف ماينكرافت. بالك هذا يصلح له عنوان، نلعب مع محترف ماينكرافت. يقول لك واحد انا محترف ماينكرافت، واش دار زعما؟ ممكن يقول لك واحد انا محترف كول اوف ديوتي، صح، محترف باتل فيلد، هادو déjà صعاب. محترف نقول لك فاش تعرف ال Easter egg، تعرف ال crafting، كيبان انا نعرف ال crafting هادو الصوالح. ارقد ارقد في الفراش ارقد، ما حش تقدر ترقد حتى ونقعد انا معك. دوك هكا نقدر نرقد. خاصني normal باش نخدم باش نخدم الاخر نحي به اللوح برك، نكمل نحي الشجر. ها كيما هاكا او راني نخدم c'est bon. إيه كلشي تاعك واجد. هاو انا ضربه واحدة نخدم لك. هذا الحجر اللي يشعلوا به النار. خي كاين تقدر تخدم كيما نقولوا حنا ولاعه هذيك بريكه. كيف يا والله هذا هو flint and steel عيطول معقدة. هاك جيعان؟ هذا شبعان والله الحمد لله كثر خيرك. هاي ارقد هاي. حط ايوا جانا هذاك الزومبي ما يديرنا والو. اصبر اصبر يقتلك واش بيك؟ يقتلك داخل الفراش. اصبر نقتلو parce que دوكا ما تقدرش ترقد. لازم نبعدوه. انا قتلته. اي والله قال لي قدامك وحش ما تقدرش ترقد. والكبش نقدروا نرقدوا بحذانا كبش. ما هذا هو ال problème، هذه حاجة في مينكرافت. اش كي ترقد؟ اي بعد ايه جاو الوحوش. اي هنا اي هنا اي تشوف واحد يحب يرقد ما يخليوهاش. نظن هنا اي والله نقدر نرقد نقدر. هاي صباح الخير. ارقد. صباح على خير. صباح الخير. صباح على خير يا اخي في الله. رحت الدار كامل. ايه وجانا creeper هذاك. Creeper تاع شوية نقول كلمة ما تحكش بوقتها. ما تخافش نديرو هذيك الطن. طيب هذوك رجليها عندي même عندي انا الحجر هو ال problème. كملته دوك يا ربي انا اللي قاعد وزان. انا ما عندي والو. انا ردين دوك. او جا creeper هذاك. قلت له. ايوا يتفلق عليا. هرب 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 هرب. شفت. نديو له شوية. خرفان هذوك ما عندهم حاجة، اغبى الكائنات. جي يتفرجوا علينا كيف نبنيو. ما يحشموا ما يندموا ما يعاونوش. الحرمة. نخلو الدوزان نروح نديرو mining خفيف ونجو. نروحو نديرو نزهه بسيطة. ايه نروحو. هذاك مليح بالبزاف. هالي كان لقيت template. شوف كاين هدايا اللي ما تريسكيش لك ندخل انا، انت شوف برك. انا متفرج برك، انا نتفرج. تقدر تصوف. هاي روح. فرق. راح تشوف. انا تقول فرق خاطر على لقيت الماس، لقيت الماس. اي وش كاين؟ كيت gold. قلت لك تترفه تشوف ولا انا. اللحم تاع الزومبي يعني ما عنده حتى فايده. كاين لقيت التفاحة الذهبية. واش دير الذهبية هذه؟ هذيك تاكلها باك واش دير لك؟ تزيد لك زوج قلوب زيادة. لقيت هذا الكتاب يشعل بالضوء هذا. شوف هذيك غير ما كلات تديهم. لا. تعويذه هذاك ايه الكحل هذاك، الكحل هذاك. ادي لا ادي تبعني ماكش فاهم. صندوق ادي كاش كاين في الصناديق بشرط بصح. هذاك الكتاب اللي هو عندك. الكتاب هو عندي. هذيك لعنه. لعنه. لعنه ما تخليك. شتي انت واش كاين تحتك؟ كنت في الكتاب. انا قلت لك ما تصوتيش. ايه ماني جيعان. شوف راح نريسكي ناكل اللحم تاع الزومبي، بالك حينقص لي في ياب دار لي. ياكل اللي تسمو. يعني ما قلتيش عندي تفاحة، نعطيك تفاحة. ها قلتيش تفاحة. معليش. نعم اللحم تاع الزومبي قال لقيناه باطل. كاين هنا الزومبي. يا هرب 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 هرب، ما تشوفش كاع موراك. عندك وراك وجاك واحد. حبس. اي جات. اي رحت عنده انا بعد. صاي. نجوزهم. كاين واحد الزومبي نوع جديد. capable يقول لك. شفتو هذاك تاع بحرنا. المومياء هذاك. بحرنا. ايه منا. لا c'est bon قيس. مسألة تعرف برك وين راك هذا مكان. الطريق قدام. هاي نتبع فراته وكلش عليك. خلاص ما تخافش. ان شاء الله تسلك. يا ساتر كاع راهم يتبعوا فيا. يا ذاك يشبه المومياء الفيلم اللي تفرجت هذاك النهار. هذاك يعيطوا له هازر نظن، الهاستر ولا الهازر. اي لا بالك اي عندك. هرب ما تخافش يحكونيش. هاي بلاصة خاطية هذه، jamais جينا البلاصة هذه. عندك جاوك. c'est bon ياي. اي جا ولادو، جابوا الولاد. ولاد؟ اي وراك بعد طفل صغير. زومبي صغير. ايش هاد الصغير كيف يجري؟ انا كنت نمشي وبعد دركت عليا ماشي. اي جاني الصغير. اصبر نوريك اصبر. شفتها c'est bon. شفتني؟ شفت الديار، راني جاي جيت الديار ما نعرف. شفت شفتك صاي. يجي direct ما يفهمش وما تحرقوش الشمس. الصغير ما تحرقوش. ما تحرقوش كيما نقولوا تلمو صغير الشمس ما تاثرش عليه. اباك لقينا عندك ما تجيبش وجا creeper، عندك وجا creeper فزت كلش. الزومبي مازال يتبع فيك. اي استنى وجا creeper. يا الصغير هذاك. اي الصغير مازال يتبع فيا. ما قتلك قتلني. اي الصغير هذاك يا راجل. مازالو يا راجل. اي ما عنديش حتى واحد نحرق لك. عندي التراب ولا كتحب شوية تراب. قتلته c'est bon oui. اي جا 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 يا جاو. هربت. اي جا الهربة فرا درك، الهربة ما باش تمي كيف رايح. يا راجل شوف ضرب طلع موراي، تشوف ضرب طلع عليا، شوف كاين مورايا وقدامي. ما نشوف فيها والو، قاعد نشري فرات. اي يقتلوا فيا فرات، بالي نزيد ما خلانيش حتى نهز حتى السيف، ما خلى السيف ما خلانيش نهزو. هرب دوك نقتلو. هرب عنكبوت في كاع هكا يا سفيان وراه الاحترام. ما كانش بانا نضربو عندي التراب، لكن ما بالتراب. قتلت لك العنكبوت. هرب مش تكش اصلا هذاك كاش ما نجيب كاش ماكله كاش خير. هاك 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 عندي زيد صاي. انا مازالني مقاوم كيما قلت. يا حي Enderman هذاك غير ما كان تخزر في عينيه، ما يدير لك والو، بصح تخزر في عينيك. ما شوفش في عينيه ولا كان يشوفني هو. يشوفك هو normal، انت تشوف عينيك قلت لك. هاك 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 سيف هاك. راني جيت. يا شكون اللي بالاسهم هذاك؟ هاك هاك سيف. شفته. لبق. ايوا ونشوف في عينيه هذاك. وش يدير هو هذا الكحل؟ اي متي. يا حي. المحترف مات، بقى غير المسكين المبتدئ. Super noob contre des zombies. ولا قتلته، عم تحرقوا. مت. عنوان الحلقة هذا. عنوان الحلقة اي. زومبي صغير. ما ماتش. يا راجل ما بغاش يموت واحد، ما بغى يموت. موت.